كاين عندنا جوج طرق باش كنخدموا ال low kick. الطريقة الاولى ملي كنخدم مع الصديق ديالي، كاينه من برا لداخل هنا، وكاينه من الداخل لبرا. بام هنا 1 2. ولكن كاينين عاوتاني جوج طرق ديال كيفاش نضربو. هادو هما جوج طرق فين غنضربو، وكاينين جوج طرق كيفاش غادي نضربو. الطريقة الاولى اللي كنفضلها انا شخصيا هي على طريقه موي تاي ولا موي بوران. كنهز الرجل ديالي وكنضرب هنا، كتجي في هاد الجنب هنا باب. اوكي، كنخدم مع صاحبي باب وكنضرب، كنهز وكنضرب. هي الطريقة très efficace. الا كانت عندك ال tibia ديالك قاصحة والخصم ديالك ما كانش داير الوضعية ديال الدفاع ضد هذيك الضربة، غادي الا جات فيه وشدات فيه غادي ما غاديش يكمل معاك المباراة. اما تجي في.